المشاهدون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجمعوا أقلامكم، راجعوا الحلقات السابقة. ها قد انتهى رمضان وانتهى موسم الأعياد، فإلى حلقة جديدة من الأردن العرب. هذه الحلقة هي الحلقة 27 نقدمها لكم من مسجد الملك فيصل في إسلام آباد. هيكل المسجد هذا مصمم على شكل خيمة، صممه مهندس تركي على ما أعتقد، وعلى أساس يعني المفروض هذه المسافات كانت تترك مفتوحة، ما يكون هناك شبابيك حتى يدخل الهواء ويخرج، لا يحتاج المكان إلى تهوية. المسجد كله قائم بدون أعمدة. طول المئذنة المنارة هذه 90 متر، لا يظهر هذا، لكن هي فعلا طولها 90 متر، داخلها اسانسيرات ليس يعني ادراج. هو هذا يعتبر سادس اكبر مسجد في العالم الاسلامي، وهو مسجد كبير جدا متناول الاطراف، فعلا يتسع الى اعداد هائله، بالاضافه الى انه يحتوي من قبو مقر الجامعه الاسلاميه العالميه في اسلام اباد. تحدثنا سابقا عن الفعل الماضي اللازم. في هذه الحلقة سنتحدث عن الفعل الماضي مع المصدر المتعدي. الفعل الماضي المتعدي الذي يأخذ مفعولا به عندما تكون الجملة في صيغة الفعل والفاعل والمفعول به، سواء كان المفعول به موجودا في الجملة أو لم يكن، لكن الفعل يبقى متعديا. كأن نقول أكل فإنه فعل متعدي، هايا وكهايا هو أكل، سواء أكل التفاحة مثلا أسنى سيب هايا هو أكل التفاحة، أو إذا قلنا أسنك هايا هو أكل فقط. درسنا اليوم هو الفعل الماضي مع المصدر المتعدي، له صيغتان. أولا إذا كان المفعول به موجودا في الجملة، وإذا لم يذكر المفعول به في الجملة. إذا ذكر المفعول به في الجملة فإنه هو الذي يسيطر على الجملة من حيث التذكير والتأنيث، ومن حيث الجمع والإضافة وغير ذلك. إذا لم يكن المفعول به موجودا في الجملة فإن الفعل يبقى دائما في صيغة المذكر المفرد الغائب. الفعل دائما يبقى في صيغة المفرد المذكر الغائب. مثلا ضرب مارنا، الضرب مارنا، ضرب مارا، سواء هي التي ضربت أو هو الذي ضرب أو هم الذين ضربوا، كلها ستكون مارا إذا لم نوضح من هو المفعول به. إذا اكتفينا بأن الرجل ضرب فنقول مارا، المرأة ضربت نقول أيضا نبكي مارا، المرأة ضربت. إذا ما ذكرنا ما هو المفعول به، إذا ذكرنا ما هو المفعول به فإن التذكير والتأنيث سيتبع إلى المفعول به. الفعل الأول الذي سنأخذه هو قرنا، وهو مصدر متعدي. الفعل منه قرأ. أسني برا، أسني برا هو قرأ، ومع الأنثى لا يتغير، فنقول لركي نيبرا. الفعل لا يتغير مع المذكر والمؤنث. فالفعل برا هو فعل متعد، لكن إذا ذكرنا معه المفعول به، قرأ الكتاب أثني كتاب بري، لأن الكتاب مؤنث فغيرنا الفعل. أما إذا حذفنا المفعول به فإننا لا نغير الفعل، يبقى دائما في صيغة المذكر المفرد الغائب. الفعل دائما يبقى في صيغة المفرد المذكر الغائب. ميني برا، تمني برا، لا نقول تمني بري أو تمني برو، لا، تمني برا، اسني برا، أنوني برا، لركياني برا، لركوني برا، لأننا ما ذكرنا المفعول به. الفاعل لا يفعل شيئا في الجملة، مع أن الفاعل هو الذي يجب أن يتحكم في الجملة كما في اللغة العربية، لكن في اللغة الأردية المفعول به رغم أنه مفعول به يتحكم في الجملة. मैंने कुरान पाक को पढ़ा है। मैंने कुरान पाक को पढ़ा है। मैंने कुरान पाक पढ़ा है।
مصدر الكتابة هو لكنا بالأردو. والفعل الماضي منه هو بحذف حرف النون فنقول لكا. أخترنا لكا. أختر هي الفاعل، نا هي أداة الفاعل. أخترنا لكا، أخترنا لكا. نحن هنا لم نذكر المفعول به وإنما ذكر ماذا كتب، أي الفاعل. أما في المؤنث نقول صايمة نيلكا. صايمة نيلكا. صايمة هي الفاعل، ني أداة الفاعل، لكا هو الفعل. الفعل هنا جاء في المذكر لأننا لم نذكر المفعول به، وبالتالي جاء الفعل بصيغة المذكر. أما في الجمع فنأخذ مثلا لركو نيلكا، لركيا نيلكا، لركو نيلكا، أي الفتيان كتبوا. لركو نيلكا، الفتيان كتبوا. هنا حذف المفعول به وجاءت بصيغة المفرد المذكر لركيا نيلكا. لركيا نيلكا، لركيا نيلكا ظلت بصيغة المفرد المذكر ولم تتغير. نتابع الدرس. نأخذ الفعل خريدة. خريدنا. خريدنا هو الشراء. خريدنا هو الشراء. الماضي منه خريدة. أسنى خريدة هو اشترى. طيب ماذا اشترى؟ مثلا اشترى سيارة. أسنى غاري. أسنى غاري. لا نقول خريدة لأن الفعل هنا يتبع إلى المفعول به. الغاري هي مذكر ولا مؤنث؟ طبعا هي مؤنث. غاري هي السيارة مؤنث، فيصبح الفعل تابع للمؤنث. اشتراها يعني نقول اشتراها، فهنا الهاء جاءت إلى الفعل نقول أسنى غاري. خريدي استخدمنا الياء على أنه مؤنث، الفعل يصبح بصيغة المؤنث. أسنى غاري خريدي. إذا ما قلنا ماذا اشترى أسنى خريدة، من الذي اشترى أسنى خريدة؟ ما ذكرت ما هو المفعول به. إذا ذكرت المفعول به فإنك تغير وتبدل حسب المفعول به. مثلا إذا قلت أنه اشترى منزلا، مثلا اشترى منزلا، أسنى منزل خريدة، ظلت بصيغة المفرد المذكر لأن المنزل مذكر، مفعول به مذكر فظل الفعل مذكرا. أسنى منزل خريدة. أسنى غاري خريدي. أسنى روتيا. روتيا الخبز، أرغفة الخبز. أسنى روتيا. أسنى خريدة. أسنى روتيا. روتيا كو خريدة. خريدة أخذناها بصيغة الجمع. الفعل اشتراهم للأرغفة، يعني هكذا يأتي الفعل اشتراهم مع أنه مفرد لكن الفعل جاء بصيغة الجمع. إذا من الملاحظ أن الصيغ لا تتغير بتغير الفاعل وإنما بتغير المفعول به. فعلى سبيل المثال نقول صفية ني. صفية ني خريدة. صفية ني خريدة. صفية الفاعل، ني أداة الفاعل، وخريدة بقيت بحالة التذكير. صفية ني منزل خريدة. هنا أيضا لم تتغير الصيغة لأن المنزل هو مذكر، سواء قلنا صفية أو قلنا أحمد لا يتغير. أما إذا قلنا صفية ني غاري خريدي، صفية ني غاري خريدي، هنا تغيرت الصيغة لأن المفعول به مؤنث. صفية ني روتيا خريدي، هنا أيضا تغيرت الصيغة لأن روتيا هنا جمع أرغفة. رجعنا إلى الفعل الأول الذي تحدثنا فيه في البداية، لكنا أو كان لكنا الفعل منه لك، فتقول أحمد نيلك، أحمد كتب. لو أردنا أن نقول أحمد كتب الرسالة، أحمد كتب رسالة، كتب كتابة. أحمد ني خط لك. أحمد ني خط لك. أحمد ني خط لك. أحمد ني الفاعل، خط هو الرسالة، كو أداة مفعول به، ولك هو الفعل. هنا الفعل ظل في صيغة المذكر لأن كلمة خط وهي الرسالة هي كلمة مذكرة. أما لو أردنا أن نقول أن أحمد كتب كتابا فماذا نقول؟ أحمد ني كتاب لك.
أحمد نے كتاب لكي. أحمد نے كتاب لكي. لكي كتاب هو مؤنث في الأردو، فلكي أصبحت أخذنا الفعل بصيغة المؤنث. كتبها للكتاب، كتبها أحمد للكتاب، هكذا يعني الصيغة المفهومة في اللغة العربية. فأحمد نيلك. طيب لو أردنا أن نقول أن ساجدة، لو أردنا أن نقول أن ساجدة هي التي كتبت الرسالة، ماذا نقول؟ نقول ساجدة نے خط لك. ساجدة نے خط لك. ساجدة نے خط لك. أخذنا الفعل بصيغة المذكر لأن الخط مذكر، يعني سواء قلنا ساجدة أو قلنا غير ساجدة يبقى الفعل بنفس الصيغة حسب المفعول به. ساجدة كتاب نے لكي. ساجدة كتاب. ساجدة نے كتاب. كتاب کو لكي. من الأمثلة الأخرى نقول دهونا الغسيل، الفعل ماضي منه دهويا، أبدلنا النون بالياء لأن ما بصير نقول دهوا لأن الواو حرف صوتي والألف حرف صوتي، فنفصل بينهم بياء الوقاية. دهويا. أسني كبرة. أسني كبرة دهوية، غسلت الملابس. أسني دهويا هو الذي غسل، أو سواء كانت مذكر أو مؤنث نقول دهويا. أما إذا ذكرنا الملابس في صيغة الجمع فإننا نقول دهوية. إذا ذكرنا لباس واحد فإننا نقول دهويا. إذا ذكرنا شيء مؤنث نقول دهوي، وهكذا. طيب كيف نقول فتح سعيد الباب؟ الفتح تأتي عادة بمعنى كلنا. الفتح تأتي بمعنى كلنا بالأردن، والماضي منه كلا، والباب هو دروازة بالأردن. سعيد نے دروازة كلها. سعيد نے دروازة كلها. وإذا كانت سعيدة الموضوع لا يختلف نهائيا لأن المفعول به هنا هو نفسه. نقول سعيدة نے دروازة كلها. पाकिस्तान में आया जब, عندما पाकिस्तान में إلى باكستان آية جئت هي من المصدر آنا والفعل الماضي منه آية وهو فعل لازم. उसने आपको, उन्होंने हम, उन्होंने आपको अच्छा इस्तकबाल किया. किया فعل. فعل طبعا يأتي فعلا ماضيا ويأتي لازما ويأتي متعديا حسب السابق له. استقبال किया استقبلوا. उसने अच्छा इस्तकबाल किया استقبلوه بشكل جيد. مؤذن نے أذان دیا. مؤذن نے أذان دیا. المؤذن رفع الأذان. في إسلام آباد نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم، وإلى لقاء في حلقة أخرى. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.